كل مقال داموا كل واجب سامها أنت الذي أمر الزمان أدرى بك الدروس من حفاك بالكلام بشرك جميلا خير إمام بما نويت فيك ويزادما أنت النبي والرسول والإمام بك الخيار صالحين بسمام لك الأبرار الورى كل مرام لك يا سيدي أزعتها جاءت لنا باقي تعالى لنا بك فضل تسيدي خيرنا نويت سره عليك كلها بكل سير الكتاب رجلا نويت سره عليك إجلال وقيل يا فجان الكلام هديتي مقاما بالامتيان يا خائفا من إلهك المرام تقدرني سائرا بسدها لك وقد يعبد برجال هديتي إلى جمعة ثانية من المحرم المكروه ثانية ملكني من هدايا كافية كل أسد من خيرات كافية بصارة الغفور الكافية إن قدامي من نبيه إلى جنان من مبارك كافية قدمة العالمين جاني قال يمي فجر قالية أحمدنا ربة الجلالية تعطي عند في قابل بأحمد المختار كل قابل وعافية تدعو ليس العافية درجة المختار ليس القابل إذ الحياة للعباد سافية بدي ربي وجدود القاسم ألا نهدي السنة الناسية نادي فيه الجماعة ثانية من محمد المنير الثاني سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بوجهك الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد آله وصحبه يا من جعل عنده الرفق والدعاء وإلى رسول الله والصلاة والسلام وفرحة جميع المؤمنين والمؤمنات آمين يا رب العالمين يا من قال وكان حقا علينا نحن المؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما ليس يكون مؤمنا يا زمان أصبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمان أصبت فورا لسوانا كل من
محسنا يا غزما نفخنا بأرض الإيمان فردا خير بالأمان عبدنا بيد الإسلام فلتعب بالكل عن الملال وتنتزيل البرايا أمدا والأنبياء رفيعا مؤمنا قد صلاة سلام أبدا دوم كما أعطيت من لم يبدا إلى النبي قد صلاة سلام والأنبياء ورسل من صلى كلام على النبي محمد وآله صل وسلم سؤالي لمن فقدت ما يسر بلا نهاية وقوتي تقبلا يسر لزيد الورى مقارا يا باقيا إلى المختارا نادوا صل وسلم عليه أن الذي لم يكن منابا الصلاة لجميع الأنبياء ورسل بالأمين المسكوف الضياء نادر صل وسلم يعطيان على النبي وعلى آله وصحبه الكرام صلاة العظيم بسمعه على النبي وآله وعمله وتمنى إلى الغيلا يا من عبادي بموته إلى أوصي لكل مسلم ومؤمن وسرة يا من كفيت به سلما لكل مؤمن ومؤمنا أوصي البشارات للمؤمن هدى لكل محسن ومحسن أعلى بشارات القرآن مستحسنا وجه لأمة رسول الله ربيعي وصلاة الله مدد من يقول كل كني يا من يقرن من لم تكني ناجيتك اليوم بأمن وشكر في المؤمنين يا ولي يا زكور يقول لي كن ويكون منك بلا من الغرام نفيت قلبي فريقي أبدا في زرزا وكل من لم يقرا وجه لمن تآمنوا وأسلموا وأحسنوا مقبل من لم يسلموا كريم أمة النبي صلى الله عليه وسلم لكم جلا إجابة تنقض الأعداء إلى صراط سمة وداء نادر يا كريم يا معين لجسد ولجدي عين حبيب محمد خير رسله أم الذين كفروا برسله وكلهم الماضين عاجلا وبصيرا عاجلا عاجلا قل للإيمان ما يزيد أمك يا من اليوم مزيد أعطي الهدى والرسول إلى دوام السرور على النبي والرسول صل وسلم يا ربي لمن جاء بالمنتقى والآل وصحبه أوصي سلامك وجود بالمرار يا من لا كمال الأمور يا مغنيا أعيذني عن الدمير ناجيتك اليوم وانقياديا ولتدعيك بمسك واليا أوصي لأمة النبي أملا بصدورا عليه وحملا
نصر العزيز يمن الكبارى ناصفات رجفا مندارا سر العزيز والفروح الكتاب بالذين امتنعوا من المدار واسع القرب الكتاب والنور مع الاحاديث السعيدات اعوذ به من سوء سمتي ولتقوم سماوات الجنة بالأوجه التي أريد وأريد بجوهرها مغنيا عن البعيد ما تقدم لي بالمصطفى بقدتي موته وقلتها وجهت لي ما لا عجبا في أبد سارعين الجبا وتبتغي مدد من لا يخفى وزيد التبيل الأعمى نفدت لمن كرامي دار بما يزول تمام الدار يا الله يا رحمن يا بصير قادر يا رحيم يا نصير هديت من يتابعنا نصرتي فصبري أسماء وجعل رسلي إلى الرحمن المالك الرحيم في الأزمان كرمني في موضي وبلدي مكرم بأمن صفا بلدي أكرمني الرحمن إكرام الكفا كليتي سر وفيتي وكفا ناديت ربي بغير رمضان بالأمان والمنى والبيان عملت عمدا يزول سرمدا بغير ما إبليس سوف المدى قلوب الكتلة العداد توجه بغير الدر والمنى بالدين قلوب الكتلة الذين أظلموا يتوجه ورب المسمع إلى الذين صدقوني قبل لا مدرتك ذاك الكتب أن اتخذ مدرتي والمروى بفضل رحم وقاد حلوى بوسطوي إلى الجنات دار المنى والأمن والمنادي يسر كل بالبلاد بلا ما قادر عليه نادر كمال التكريم ولم يزل بنا في الكريم إلى يدنا ببابنا اليقين وفاتي بابا وصبني فإنك النذير مع الجحيم إنك البصير سمعتك أوقظتني في رمضان نار منك قبله بفاتا وكتبتني في الذي أحببت بجوزات فالأبى فبدا أجبتني جواب ما دار عن سنة وقلت للجارة بوجهك الكريم أوصي الفرجاء بالمؤمنين والفاق فرجاء مسلما مسلما على النبي بصير كل أقرب المؤمنين أديك الرسول بصير كل أقرب المؤمنين وليكن للمسلمين برا يا من ما عمل ما كما علم يقبل البلاء يا من جميع الجميع تقبلا مرجعي على المصطفى ولسا مع سلام العلا والهلا يسر عبدي الذي تعصى
فكل ما يسبب تيسرا ناجاك كقديم عبدك مرتقيا بين المنى من عندك فهذا الذين سعينا بالخير وما من لم يسد بدير أقيمت الأبرار بالنعيم وقبت المجار في الجيل سيق الذين تركوا العباد بالنار من لم يطيع أبدا تعب من أراد أن ينقدما أكرم الغير من ليس لم يتما جزاء من بارك الأرض بكى فكل من أتاه ذو بكى إن الذين كفروا وابتغوا من توبة يا جزاء ما ظنوا بدون فقنا خائر ولكل من سبيل سائر. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi lii sax bariwul lu ñu koy def bariwul lu ñuy dem ci xew ñu jëli micro rawatina kuy jàng ci fasal yi waaye suñu jàng la te bu fi yàgg borom koo xam ne ni dafay def ay fan dañ naan ne mën dem ci daayira yi waaye yoon bi doo ko bett te bu ko yàgg ba mu yàgg day woon ñëpp ñu bëggoon nag ñu laajal ko ak ñu xasida yi ndax waxtu ñu ko may jeex na waaw waxtu ñu ko may jeex na comme jàngkat yaa ngi nii toog sëñ Paate ak ñi mu àndal ak ñeneen ñu barke yoogul kon ñoo ngi jégalu ci kàddu yi ñu dagg ñu laajal ko addiya xasida yi addiya yi ko gànnaaw bariwul ñu koy def nag li ñu def nii la waaw nañ ko laajal addiya yi ko gànnaaw bismillah بطون صدق وقارب ولكم من سديد صارم للمسلمين ولكل مسلمان نور الذي أذل آل ظلمان هم الذين في الجنان يخلدون بهم بما يسرهم مقلدون منار طووا بالاسلام والكل بالبشر انقلاب وجاءهم محقق وملك في ابد على ملك بالنام يا الله ليس ينتهي امام ما رضواني منتهي بالله آمن وعظم ما ولتحسنه لوجبات كما هو الإله وهو الرحمن هو الرحيم وله الأسمان مني له عن المسكون ذا خدمة للمصطفى العبد زبون فارق جملة من الرباعي لمن تبالي أدى النباعي أذكر دار الأبدال كما تبالي أربع الجدال سبحانه الكريم وامن وكل من لم يعود فهو كمن تكلم من لا يوجد ضرر بالنبي بغامي الغرر جزاء من جل عن المثال قال ما قال عن الأمثال الحمد لله من الجهاد على كل عبد العزيز براءة المختار ليس تغفى إلى على من مكان رفا بالمصطفى وجعل ما قد صرفا بطور ما إني زوج وانصرفا فتمح باطلا جاء بالفتوى ولإله الرتقين ولك ربي مالكي كليتي غالي
كاملي ونيتي رددت بالله وبرسوله من قال الحق ومن رسوله برأ من إله من شرك ومن كل نفاق وسعادة الدمر برأني من عيب النفس بالنبي صلى عليه بسلام المؤمنين والذي أرى خير ولا أراه في زين هدانا محمد صلى عليه بسلام وسيلتي نورني قال كلام فراني الأكرم تغفر أن يدور بأنني قله علم وقدير لا عبادي وما الأدارا بل سوانا والجار قدارا أيتنا أملينا فملكوه بل سوانا ساقرين قلبوه تقديم باق قال لي صابا أنا الذي أوردني صابا أنا الذي تغب كوني القدير وسلام عزيز البرية الخبير لمن له كل عبادة ربي ومن عرفني أبدا وكل ليس له مبين لي قال ما قامني مبين ناداني العليم والخبير وجادني الواسع والكبير فراني الجميل لمن نادوا أحلامي الملك وهو راجع سوق مكاري لمن قبلنا وبرتي من يقود بنا ومكن الملك والمليك والمالك المبين تمليك أجرا كبيرا سواء وجزاء والوقت في رمضان نجزا أجر الذي ما يقول لا ينفضه وسلمي ومع القرى ونفضه خدمة غير العالمين محمدا ومن الذين كريم عملا فراتل القلب والنفس كيبل وبالمكارم لغير ذنب يسر غير العالمين قلبي وليس الإمام للألمي بالمصطفى وجهنا لي قابا وفضلا مدرة تقابا هو سبيل وسجور بالمراد الدنيا والأولياء محمد صلى عليه في الآل وسلم من والاه ما بلائي وما أمرادي وبينا تقود للأمراض وبينا وقال خير الأنبياء وليتم لما بين ربها قلت يا كل يدي في العالمين وسر واليقات ولدي وفهق بالمجيد إلى الوسيلة صلى عليه من أراد الدين وبعد خدمتي إلى الماء سند ولسوانا صاحب كل من فند والنبي والرسول والخليل والحبيب والخليل